يبدأ الفيلم ويا ماثيو، شاب طول عمره أعزب ومندمج كلش بإنهاء. روايته الأولى اللي سماها شخص من الخلف، كان يتيم ويتعب حتى يوفر لقمة عيشه، وحلمه يصير كاتب مشهور. أكبر أمل عنده إنذار نشر تقبل روايته حتى تتغير حياته ووضعه المادي. يوم ورا يوم يشتغل عامل يومي ويا سواق شاحنة نقل، يحمل وينزل كل أنواع البضاعة من أكل وملابس لحد زبالة مطاعم، وأحيانا بعد كان ينقل أغراض طلاب الجامعات. بيوم من الأيام وهو يوصل الشحنة للجامعة، شاف بالصدفة كاتبة مشهورة تسوي ندوة لطلاب الأدب. كانت أليس شابة وحلوة، ومن أول نظرة انجذب إليها حب من أول نظرة بكل معنى الكلمة. بس وهو دا يباوع لها، صديقه رجعه للواقع وذكره إنهم مجرد عمال عاديين. ماثيو تجاهل الحكي ورجع يكمل شغله. بعدها بفترة إجها الرد اللي كان ينتظره من دار النشر، بس للأسف رفضوا روايته. تحطمت آماله بلحظة. مع هذا ما استسلم. اتصل بيهم حتى يعرف شنو المشكلة بكتابته، وكان ناوي يعدلها ويحسنها، بس قطعوا الاتصال بسرعة. ثاني يوم مباشرة رجع لشغله، وانكلف ينظف شقة رجل عجوز متوفي من يومين. صاحب الشقة وضح إن العجوز مأجر المكان من 35 سنة، وكان عايش وحده، لا عنده أهل ولا أحد يزوره. طلبوا منهم يتبرعون ببعض الأثاث لجمعية خيرية، والباقي ينرمي. من دخل لغرفة النوم لقاها مليانة كتب وصحف وأغراض متفرقة. واضح إن الرجل كان يحب القراءة والكتابة. بلش ماثيو يجمع الأغراض بأكياس نايلون، وعرف إن اسم العجوز ليون، ولكه صورة قديمة تبين إن ليون كان جنديا سابق وحارب بالجزائر. فجأة طاح كتاب قديم مغبر ومغلف بجلد من فوق الخزانة. من الفضول فتحه وطلع دفتر مذكرات ليون من أيام خدمته كجندي فرنسي بالجزائر. ماثيو انصدم من قوة الأسلوب. الكتابة كانت مميزة جدا، تحكي عن أول شخص قتله ليون وعن خوفه العميق بساحات القتال بأفريقيا. رجع ماثيو للبيت وهو بعده يعاني حتى يكتب رواية جديدة، وما كان دا يلقى طريقة يكتب قصة تأثر بالقراء صدق. وفجأة خطرت بباله فكرة يكتب رواية مستوحاة من مذكرات ليون، يحشي بيها عن حياته كجندي، عن أجواء الحرب المرعبة، السماء المظلمة، الأيادي المتلطخة بالدم، والصراع الداخلي بين الأوامر وضميره، خصوصا لما النساء والأطفال يكونون ضحايا بالحرب الجزائرية. بعد أيام من إعادة كتابة القصة وتغيير الأسماء بعناية، خلصت الرواية بس احتار شنو يسميها. استوحى العنوان من عبارة قوية: رمال الجزائر المسودة بالدماء، وسماها الرمال السوداء. تاني يوم وهو بالشغل اجي اتصال من دار النشر، قالوا له إن رواية الرمال السوداء رائعة ودعوه لاجتماع. فرحته كانت ما تنوصف، بس لأن القصة مو فكرته بالكامل. كتب كل التفاصيل المهمة من مذكرات ليون حتى يحفظها زين، وبعد ما حفظها حرق المذكرات وادعى إن الرواية من تأليفه هو. التقى بالناشر اللي انبهر بأسلوبه ومدحه لأن الرواية تأخذ القارئ مباشرة لأجوائها. وبالصدفة شاف أليس هناك تراجع الرواية، قرب منها وهو بعده معجب بها. بالبداية ما عرفته، بس مدحت الرواية وقالت إنها فوق توقعاتها. ولمن ناداه صاحب المكتبة وهناه، عرفت إنه هو مؤلف الرمال السوداء وانبهرت به. بعد 3 سنين صار ماثيو كاتب مشهور، وروايته حققت نجاح كبير ومبيعات ضخمة جابت له فلوس هواي. والأحلى من هذا كله، أليس صارت حبيبته؟ عزمته يتعرف على أهلها الأغنياء، آلان وهيلين اللي عايشين بقصر فخم على البحر. بس بعد 3 سنين من صدور الرمال السوداء، ماثيو ما كتب ولا رواية جديدة. معجبينه ينتظرون، والعقد يلزمه يكتب عملين على الأقل، لكنه ما سلم حتى صفحة واحدة. كان محبط جدا، لأنه بداخله يعرف إنه يفتقر للموهبة الحقيقية. وزاد الطين بلة إن الناشر وقف حقوقه المالية لأنه ما التزم بالعقد. كل كاتب إله حق تبقى حقوق، ملكيته الفكرية إله مدى الحياة. بهالفترة إجا ستانيسلوس، يسموه ستان، الابن الروحي لآلان وهيلين، وشخصيته مغرورة شوية.
إجا يزور أليس والتقى بماثيو وقعدوا يشربون سوا. من تصرفاته كان واضح إنه معجب بأليس ومضايقها، إن ماثيو هو حبيبها. ثاني يوم ماثيو بعده محتار شنو يكتب. رجع لروايته الأولى المرفوضة شخص من الخلف، وقرر يعطيها لأليس حتى تقراها، بس ما كلها إنها إله. ادعى إن ستان هو اللي جاب الكتاب من ناشر حتى يراجعه وهو مشغول، وطلب منها تقراه وتعطي رأيها. بعدها بشوية إجا ستان وحكى وياه ماثيو. ظل يتباهى بمعرفته بالجزائر لأن أبوه خدم هناك، ومدح قدرة ماثيو على كتابة تفاصيل دقيقة عن الحرب برواية الرمال السوداء، رغم أنه عمره ما راح للجزائر. بس بنفس الوقت كان يدور أي نقطة ضعف يمسكها عليه، وحتى لمح أن مواصفات أليس للرجل المثالي عالية كلش. وهالكلام ضايق ماثيو. بهذاك المساء أليس قالت لماثيو إن الكتاب اللي عطاها إياه سيء جدا، وما قدرت تكمله من كثر ما هو ممل، ومتأكدة ما قدر نشر تقبل هيج رواية. ماثيو سكت وهو يفطر. اتصلوا به من البنك وقالوا بطاقتك الائتمانية تعدت الحد ولازم تسدد فورا. انصدم، حسابه كان فاضي لأن حقوقه موقوفة بسبب إخلاله بعقد دار النشر. ما كان قادر يكتب شيء يضاهي الرمال السوداء، وهاي الفكرة كانت تزيد شكه بنفسه. من اليأس ادعى إنه تعرض لحادث وراح للمستشفى، وكال إنه انضرب من لصوص. كانت كذبة حتى يخفي عن أليس وأهلها إنه دا يعاني نفسياً ودا يأذي نفسه من الضغط. وبهالوقت ستان بدأ يشك به أكثر، والناشر ظل يضغط عليه يريد المخطوطة الجديدة. بس ماثيو بس وعد ولا كلمة مكتوبة. 014 آلان أبو أليس. بدأ قلق على صهره المستقبلي. قال لماثيو إنه وصلته رسالة إله. من فتحها شاف صورة ليون صاحب المذكرات اللي كان يعتقد إنه ميت. قلبه وقع بمكانه. بعدها راح ماثيو وياه أليس لمكتبه حتى يحضرون فعالية توقيع كتب. فجأة قرب منهم رجل يكول إنه صديق ليون، واتهم ماثيو إنه استغل مذكرات رجل ميت. الرجل اسمه آرنو، طالب ب500 مليون حتى يسكت، وهدد يفضحه ويكشف إن الرمال السوداء مو من تأليفه. ثاني يوم أرنو اتصل يطالب بالفلوس. ماثيو طلب مهلة لأن حسابه فاضي، بس أرنو فاجأه وقال إنه يعرف أليس وأهلها موجودين بالحوش، يعني كان يراقبهم. خاف ماثيو وحاول يساومه، وعده يعطيه مسدس نادر وغالي من مجموعة آلان. دعا من غير ما ينتبه. ستان كان واقف ورا ماثيو وسمع سالفة المسدس. بليل قرر ماثيو يسرق المسدس من مجموعة آلان. لبس كفوف الجولف مع الآلان وكسر جام الشباك حتى يبين الموضوع كأنه سرقة. الصبح الشرطة سكرت التحقيق بحادثة الاقتحام. ماثيو اقترح هو وأليس يركبون نظام إنذار للبيت، بس ستان ظل يشك بكلام ماثيو. شيرو ترتيويت. بجرأة ستان دخل يفتش غرفة ماثيو. بهالوقت أليس وأبوها طلعوا يتمشون على الشاطئ، وماثيو رفض يروح وياهم. رجع ستان لغرفته ولقى صندوق خشبي به كتب، وقبل لا يلحق دخل ماثيو وشافه ماسك المسدس اللي مخبيه. ستان هجم عليه فورا وقال له إنه عمره ما راح يخليه ياخذ أليس. بصراع يائس ماثيو ضربه بالمسدس على راسه. الضربة كانت قوية. ستان طاح على الأرض والدم سال من راسه، وللأسف مات ستان متأثر بإصابته. ماثيو أخذ موبايل ستان وبعث رسالة لأليس، وكأنها من ستان يقول بيها إنه اضطر يمشي بسبب ظرف طارئ. بالليل قعدوا كلهم يتعشون سوا، وفجأة نزل شيء من السقف على الطاولة. قلب ماثيو وقع. تخيل إنه دم ستان دا يرشح من الغرفة، بس طلع الموضوع وهم. السائل كان دم من نزيف أنفه هو بسبب التوتر. أليس حاولت تساعده بس رفض وقام بسرعة وراح يتأكد من الخزانة. فتحها وهو يرتجف، والحمد لله ما كان أكو أي دم متسرب ولا شي على الأرض. بعدها بشوية أليس إجت تطمن عليه وجابت وياها كلبها. الكلب ظل ينبح بقوة عند باب الخزانة، وهذا الشيء ضايق ماثيو خلاه يتوتر أكثر، فطلب منها تطلعه فورا. نص الليل والكل نايمين، راح ماثيو وجاب أدوات من مخزن أهل أليس. لف جثة ستان بحصيرة وبجسمه النحيف، تعب كلش حتى يدزها من الطابق العلوي وينزلها. بعدين حملها للشاطئ وهو ناوي يغرقها بالبحر. لكه أثقال حديد وربطها بالجثة حتى تغوص.
أخيرا رماها بالماء وبدأ الكابوس الحقيقي. رجع بسرعة حتى ما ينكشف، بس فجأة محرك القارب خرب، وبعد شوية ظهر زورق دورية لخفر السواحل. خاف ماثيو كلش ونزل مباشرة للبحر حتى ما يشوفوه، وسبح بكل قوته باتجاه الشاطئ. الشمس كانت بدأت تطلع. ركض للبيت قبل ما أحد يصحى حتى يبين كأنه ما طلع أصلا. راح نام، بس أليس كانت صاحية تتساءل بين نفسها وين كانت طول الليل. اليوم الثاني راح يدور عليها على الشاطئ. شافها تقرأ، وفجأة تخيل إنها شايفة شي ملفوف طافي من الصخور، وانصدم، بس طلع مجرد كابوس براسه. رجع أخذ شاور وبعدين سلم المسدس المسروق لآرنو. آرنو فرح، وبعدين كشف الحقيقة. هو ابن ليون، ما زار أبوه أبدا بحياته. بس من صارت المذكرات رواية مشهورة. استغل الموضوع وادعى القرابة حتى يبتز ماثيو. رجع للبيت وانصدم من تصرف أليس. اتهمته بالخيانة ليلة أمس. أنكر بقوة. أشارت للمكالمات الكثيرة بموبايله، وكانت تظنها من امرأة ثانية، بس بالحقيقة كلها كانت من آرنو. ماثيو حاول يشرح إلها إنه هي الوحيدة اللي يحبها من أول ما شافها وهو يحلم بيها، بس قبل ما يشتهر ما كان شيء يذكر. رواية الرمال السوداء غيرت حياته وخلتهم يقتربون من بعض. واعترف أخيرا بالحقيقة، إنه مو كاتب عبقري، وإن الرواية مو فكرته أساسا. كان خايف بس تخسره إذا عرفت. بس أليس رغم كل شيء ظلت تحبه. قالت له إن حبهم صادق وما يحتاج سبب. تصالحوا وقضوا. بعد أيام إجته فكرة يكتب رواية عن حياته هو، عن شاب فقير عادي يحب بنت من طبقة راقية، عن معاناته، عن الأكاذيب، وحتى عن جريمة القتل. طبعا غير كل الأسماء حتى ما حد يشك. كانت هاي قصته الحقيقية. أراد يثبت أنه يقدر يكتب بنفسه. أليس ظلت تشجعه وما تخليه يستسلم. وأخيرا خلص الرواية وسماها ادعاءات كاذبة، وكتب اسمه بثقة كمؤلف. بس من راح يدور أليس على الشاطئ، شاف الشرطة موجودة. لقوه جثة ستان بالبحر، تجمد مكانه. حس إن مشكلته ما إلها نهاية. والكارثة بعد ما خلصت، الشرطة أعلنت إنهم لقوا جلد تحت أظافر ستان. طلبوا من كل أفراد العائلة يسوون فحص دي ان اي بباريس يوم الأحد. أرنو اتصل بماثيو مرة تانية يطلب فلوس أكتر. إذا راح لفحص الدي ان اي ظل يفكر بهستيرية شلون يهرب من هالمأزق المستحيل. اليوم الثاني حتى يحضرون جنازة ستان ويلتقون بأهله، ودعا عنده اجتماع ويه النشر. أعطاها روايته الجديدة اللي تحكي عن حياته، ووعدها يجي لباريس يوم الأحد حتى يسوي فحص الدي ان اي. ماثيو خطط يأذيه بطريقة غير مباشرة. آرنو كان يحس نفسه مسيطر. راح يأذي أليس وأهلها. هو نجا، بس آرنو مات بالحال. بهاللحظة ينهي كل شي بهوية جديدة، وحط ساعته ومحفظته وموبايله عليه. الخطر كان واضح، وما يقدر يرجع يعيش ويه أليس أبدا. حتى يكمل الخطة بعدها اختفى. مؤلف أن الرمال السوداء بعد يومين كان قاعد بفندق يتابع الأخبار. مرت سنتين، رجع ماثيو لحياته القديمة، يشتغل ناقل خردة. وإن هذا نصيبه الحقيقي، ولا كاتب مشهور بس داخل سجن بيوم ممطر والشارع كله مي. وانصدم، شاف صورته معروضة على الواجهة اللي كتبها عن حياته وأعطاها لأليس. وصارت من أكثر دخل وبانبهار شاف أليس بالداخل شايلة طفل رضيع. وقف مكانه مكسور، ما يقدر يقرب ولا يضم ابنه. أليس التفت باتجاه الباب، وهذا يعني إنه خدش الشخص اللي اعتدى عليه، وحتى الجيران وأي شخص يعرف ستان. وكأن المصايب ما كملت. ماثيو انهلك نفسيا. راح ينكشف